سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. مفخرة العرب وشرف الجزائر، ما شاء الله عليك وعلى النور الذي يبث من وجهك. فعلا أنت تستاهل، أنت عزيز الجزائر، تستاهل حب كل العالم مش بس الجزائر. والله يرحم بوطفليقة ويسكنه فسيح جنانه ويطول بعمر الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون، وتحيا الجزائر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهديني إخواني أحبائي، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة على قناة إياد أبو الأسمر ابن فلسطين. في البداية إخواني أحبائي، كل عام وأنتم بألف خير بحلول شهر رمضان المبارك. طبعا يا حبايب القلب أنا راح أتوقف نشر على قناتي الأساسية بسبب حظر وتم إيقاف الربح عليها وإزالة بعض الفيديوهات، ولذلك بسبب الكلام على أهلنا وشعبنا الحبيب في الجزائر وعلى شعبنا الفلسطيني وتوصيل صوت الحق إلى كل العالم. يعني بالمختصر ما بدهم إيانا نحكي عن فلسطين وعن الجزائر بس، ولكن مستمرين بعون الله، وبدنا همتكم ودعمكم على القناة هاي فضلا وليس أمرا أخوتي. ما بدي أطيل عليكم، خلونا يا حبايب القلب نحكي في حلقتنا هاي اللي هي عن صلاة التراويح وتلاوة عطرة من القارئ الجزائري عبد العزيز سحيم بالمسجد الجزائر العظيم. ما بدي أطيل عليكم، خلونا نتوجه ونشاهد ونستمع مع بعضنا البعض لأجمل صوت بالعالم وكلام الله. بالبداية بتمنى منكم فضلا وليس أمرا الكل ما ينسانا من لايك لهذه الحلقة، اشتراككم بالقناة، شاركوا هذه الحلقة لأصدقائكم وأحبائكم، وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم كل شيء جديد، وبنفس الوقت نوصل صوتنا لكل مكان بالعالم. وبسم الله وعلى بركة الله بعد الفاصل خلينا نتابع. ابكم أنا. صلى الله على من خص بالإسراء للحرم الأقصى، صلى الله على من أوصى أن يسرج بالزيت الأفخم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. إن شاء الله هذا المسجد يجمع شمل الجزائريين ويوحدهم إلى قيام الساعة. حنجرة من ذهب، فعلا صوته يزعزع القلوب. الحمد لله على نعمة الإسلام والجزائر. وفي فلسطين تجد المسجد الأقصى المبارك، وفي السعودية تجد الحرمين الشريفين، وفي الجزائر تجد المسجد العظيم. الله أكبر يا بلد 1.5 مليون شهيد. المحمدية هزمتك يا لافرجي. تحيا الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا نهنئ الشعب الجزائري والأمة الإسلامية بحلول رمضان شهر القرآن. كذلك نهنئ الشعب الجزائري بمناسبة افتتاح جامع الجزائر، وهو جامع لكل الجزائريين. اليوم شاهدنا يعني حضور رهيب ما شاء الله من المصلين. ربي يتقبل منا ومنهم إن شاء الله الصيام والقيام وصالح الأعمال. وشو نقولوا يعني شعورك يا شيخ لما والله شوف يعني صراحة أنا تلميذ وسط معلي الأساتذة تاوعي، يعني كلهم كبار ما شاء الله عليهم ربي يبارك فيهم. فيعني شعور تقدر تقول شعور مختلط بين يعني شهر رمضان وجامع الجزائر والناس، يعني الحضور ما شاء الله، يعني صراحة شعور فرحة كبير. الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد لله، هذا شرف لي، والله شرف لي أنه الجزائريين يحبوني وأنا كذلك أحبهم، يعني كلهم أحبهم بدون استثناء. ربي يبارك فيهم، وهذا فضل من الله، يعني يغرس محبة الناس. محبة الناس يعني شيء لا يشترى بالمال. هذه أكبر نعمة.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص والقبول في الأعمال، وأن يسدد خطانا وخطاكم بإذن الله، وجزاكم الله كل خير. هل سيكون الشيخ سحيم حاضر بطيلة شهر رمضان إن شاء الله؟ والله هو في برنامج يعني يعني من عمادة المسجد جامع الجزائر، برنامج نسيروا عليه بإذن الله إن شاء الله يا رب. إيه. شكرا. ربي يبارك. كلمة للجزائريين ولا محبي التوك؟ والله كل الجزائريين يعني وكل الأمة العربية يعني قاطبة بدون استثناء، قل لهم يعني نطلب منهم طلب صغير أنهم يدعونا في ظهر الغيب، ودائما يعني دعاء يقولوا ربي يرزقنا الإخلاص والقبول، هذه أهم شيء. فإذا الواحد قبلت أعماله يعني وأخلص النية لله سبحانه وتعالى يعني فهو إن شاء الله من الناجين. من هذا المنبر شيخ ربي يحفظكم ويبارك فيكم. إخواننا في غزة يحتاجوا الدعاء، كلمة والله إخواننا في غزة يعني نتألم معهم في كل دقيقة، وندعو لهم في كل سجدة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحرر الأقصى وأن يرجعه إلينا بإذن الله في هذه الليالي المباركة في رمضان. دعوة من قلب الجزائر ومن الشيخ الفاضل عبد العزيز سحيم لفلسطين من المحروسة بالله. هذول هم أحفاد الشهداء المؤثرين الحقيقيين. اللهم انصر أخوتنا الفلسطينيين المرابطين المضطهدين نصرا مبينا. وحد الله صفوفهم وثبت أقدامهم وسدد خطاهم بقدرك يا أرحم الراحمين، وانصرنا على القوم الكافرين وأتباعهم الخونة المنافقين والمطبعين، وحفظ الله الجزائر من شر الكائدين. بارك الله فيك يا شيخ عبد العزيز، وربي يرحم بطفلك. أتمنى عزيزي المشاهد أختي المشاهدة لا تنسونا من الترحم عليهم يا جزائريين، والرحمة على جميع شهدائنا الأبرار. تحيا فلسطين وتحيا الجزائر، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. لهنا بنكون وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، ولا تنسونا عشان يوصل صوتنا إلى كل مكان من اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصل صوتنا إلى كل مكان بالعالم. ومحبتي لكم، وبتمنى منكم يا أخوتي فضلا وليس أمرا دعمكم على هاي القناة، لأنه إن شاء الله راح يصير كل محتوانا في الأيام القادمة على هاي القناة، عبال ما ينفك الحظر على القناة الأساسية. ممكن 3 شهور، ممكن 21 يوم، ما بنعرف، لحد ما نشوف شو يصير معنا. كل عام وانتم بألف خير وصحة فطوركم جميعا. كان معكم إياد أبو الأسمر ابن فلسطين وعاشق أرض الجزائر، وبشوفكم في حلقة جديدة. سلام. سجل اسمي كنعاني وأنا عاشق أوطاني، تراب الأرض يعرفني في فلسطيني، أرسل شوقي للثائر جبال العالي الجزائر، عالعدا غاير غاير يا ابن الجزائر. تحياتي لكم من قلب فلسطين، أخوكم اليوتيوبر إياد أبو الأسمر، فلسطيني وعاشق أرض الجزائر.